اوكي. برونكيكتيسز. شو البرونكيكتيسز؟ is the permanent dilatation، عبارة عن التوسع الدائم of small and medium sized airways، للمجاري التنفسية الصغيرة ومتوسطة الحجم. الصغيرة لحالها في السي او بي دي، الصغيرة والمتوسطة والكبيرة في الأزمة، الصغيرة والمتوسطة في البرونكيكتيسز. اوكي. that is due to destruction، ناتجة عن التدمير. إذا توسع ناتج عن تدمير، معناته ايش؟ ضد سبيس. توسع ناتج عن تدمير، زي السي او بي دي صح، الكرونيك برونكايتس 100%. which is due to، هي المميز في البرونكيكتيسز. متى بسمي المرض برونكيكتيسز؟ ليش ما اسميه برونكايتس واسكت خلص؟ ليش سميته برونكيكتيسز؟ يحكي لك لانه متميز بهذول الثنتين عن بقيه امراض الرئه. repeated infections، الالتهابات هون متكرره، مش التهاب واحد وراح، لا، التهابات متكرره بتظل تروح وترجع، بالاضافه الى impaired drainage، تصريف تمت اعاقته. الرئه صديقي العزيز ايش هي؟ قاعد بفرز عندك مخاط، الماده المخاطيه هذه بدها تصريف، لذلك كل شوي والثانيه الرئه قاعده بتسوي تصريف. حنحكي عن طريق ايش هذا الدرينج. اذا تمت اعاقته سواء عن طريق انسداد، مرض اثر على الرئه كلها، ضعف في التصريف، ضعف في الافراز، بصير في عندك برونكيكتيسز. اذا اي التهاب في الرئه، وبس بقول عنه التهاب في الرئه، اي التهاب في الرئه بالاضافه الى ضعف في التصريف بقول عنه برونكيكتيسز. مثلا distal to bronchial obstruction، بعد الانسداد تبع القصبات. هذا جايكم مره في الامتحان، غريب انا استغربت انه اجى عباره بهالبساطه يعني، بس جايتكم في الامتحان. تذكير بس، الازمه في السمول واللارج، والسي او بي دي بس في السمول. الكوزز، الاسباب، الكوزز اقراها قراءه، لا تبصمها بصم. بقسم لك البرونكيكتيسز لفوكل محصور او مركز، هي كاتبها على الهامش انا، وتحت على الهامش ديفيوز في جميع انحاء الرئه. ايش اللي بيسبب لك الفوكل؟ التي بي سيل، فانجل افكشن، التهابات الفطريه زي الاسبراجيلوس، اسبراجيلوسز، اللنج ابسس اللي هي دمامل في الرئه، ونيومونيا اللي هي ما غيرها نيومونيا، التهاب الحويصلات. سيستيك فايبروسز اللي هي التليف الكيسي، حناخذ ان شاء الله بالتفصيل في الاطفال. سالفه بسميها اموتايل سيليا سندروم، متلازمه الشعيرات غير المتحركه. شو سالفه الشعيرات غير المتحركه هذه؟ بيحكي لك الرئه بتعمل تصريف للمخاط اللي فيها عن طريق الشعيرات. الرئه من اولها لاخرها، من اول الانف لاخر حويصله هوائيه موجوده في الرئه، كلها مغطيه مرشومه رشم بالشعيرات. هاي الشعيرات من تحت لحدية الحنجره بتتحرك لفوق، ومن فوق لحدية الحنجره بتتحرك لتحت. ايش الفكره؟ كل السوالف المخاطيه هذه بالجراثيم، بالدخان، بعوادم السيارات، بالسوالف اللي بيحطها البني ادم في الجهاز التنفسي، بتطلع مع تيار المخاط هذا نحو الحنجره. من الحنجره غاد انت يا بتبلعها يا الله يكرمكم بتبزقها، اوكي؟ اذا بتبزقها كان بها، اذا بتبلعها بتنزل على المعده، وفي المعده في عندك حمض بدمر كل شيء موجود على وجه الارض. لذلك اذا في عندك مشكله في حركه هذه الشعيرات بيكون في عندك ضعف في التصريف، اذا شبك معه التهابات متكرره صفى عندك برونكيكتيسز. اذا عادي جدا لما احكي لك انه انعدام الحركه في الشعيرات بيعمل لك برونكيكتيسز، هذا شيء عادي جدا يعني منطقي. في عندك سالفه اسمها كارتيجنر سندروم، متلازمه كارتيجنر اسم عالم، هي نفسها الاموتايل سيلا سندروم بس بالاضافه الى ديكستروكارديا. البني ادمين بقى عندهم قلب في اليمين، يعني الشعيرات في جسمهم ما بتتحرك، بالاضافه الى قلب موجود على الجهه اليمنى. وسيلياري ديسكاينيزيا، انعطاب او خلل او مرض في حركه الخلايا، حركه الشعيرات، برضه نفس السالفه، نفس الاموتايل سيلا سندروم. بالمناسبه البني ادمين اللي عندهم زي هيك برضه بتاثروا اذا كانوا اولاد او بنات بالعقد، القدره الجنسيه، لانه برضه اللي بحرك الحيوانات المنويه او البويضه بعد التخصيب هي شعيرات موجوده سواء عند المواسير في البنت او عند قنوات الخصيه في الرجل. ما علينا، نستطرد شوي عن الموضوع، خلينا نحكي لكم عن البطانه تبعت الجهاز التنفسي. in the whole mucosa، في كامل البطانه of the respiratory system للجهاز التنفسي، the cells are ciliated single columnar epithelium. نسيج طلائي. النسيج الطلائي بالمناسبة بيجي على واحد من ثلاث أشكال، يا الخلايا بتكون مفلطحة أو حرشفية بسميها سكويموس، أو بتكون مكعبة بسميها كيوبويدال، أو بتكون عمودية بسميها كولومنر. البطانة تبعت الجهاز التنفسي كولومنر. شو يعني سنجل يعني وحده فرديه، يعني مش خليه كولومنر فوقيها كولومنر، لا، خليه كولومنر جنبها كولومنر، هيك طبقه واحده من الخلايا العموديه.
هاي الطبقة الواحدة من الخلايا العمودية سيلياتد، يعني مزودة أو متصلة بشعيرات. زين، بعض كتب أو بعض امتحانات شو بده يحكي لك؟ سودو ستراتيفايد. سودو كاذب، ستراتيفايد عدة طبقات، يعني عدة طبقات بشكل كاذب. كيف يعني؟ إذا حطيت عينة منها تحت المجهر راح تشوف إنه الأنوية مرتبة في مستويات مختلفة، فيهيأ للناظر من الوهلة الأولى إنها عبارة عن خليتين فوق بعض. هي مش خليتين فوق بعض، هي الخلية هذه نواتها جاي تحت والخلية هذه نواتها جاي فوق، فمبينة وكأنه نواتين فوق بعض. بس لما تدقق مظبوط كل نواة موجودة في خلية واحدة فقط، ولكن مستوى الأنوية يختلف، لذلك يبدو وكأنه متعدد الطبقات ولكن هو حقيقة طبقة واحدة، فبسموه سودو ستراتيفايد. ايش بصفي الكامل البطانة كاملة؟ سودو ستراتيفايد سيلياتد سنجل كولومنر ابيثيليا. جايكم مر عليها سؤال، ايش البطانة تبعت الجهاز التنفسي؟ كان الجواب زي هيك، سودو ستراتيفايد سيلياتد سنجل كولومنر ابيثيليا. ما علينا. هذه السيليا هي اللي بتعمل لي التصريف تبع المخاط. This cilia will make the drainage and or mucus اللي هي المخاط toward the larynx باتجاه الحنجرة. So from the nose downward من الأنف إلى الأسفل and from the lungs upward ومن الرئة إلى الأعلى reaching the larynx يصل إلى الحنجرة. So it will be swallowed يتم ابتلاعها or pushed out أو دفعها خارجا by cuff السعال or sputum النخاع. هون sputum فعل مش اسم، sputum ينخع. So any problem in this cilia movement أي مشكلة في حركة هذه الشعيرات will increase the risk for bronchiectasis ستزيد خطورة إصابة البني آدم بالبرونكيكتيسيس دونا عن التهابات الرئة العادية. Also أيضا any immune compromised patient أي بني آدم متدني جهاز المناعة تبعه are more susceptible for bronchiectasis يكونوا عرضة أكثر من غيرهم إنه يتحول البرونكايتس العادي إلى برونكيكتيسيس. ليش؟ لأنه المناعة ضعيفة بتيجي عليه التهابات متكررة. ما في داعي تحفظ البني ادمين اللي بصير عندهم ضعف بالمناعة لأنه بتيجي معك بالاستنتاج مع كثرة القراية. يعني البريجنانسي بنت الحامل، الطفل الصغير، البني آدم اللي معاه ايدز، البني آدم اللي بياخذ علاج كيماوي، البني آدم اللي بياخذ ستيرويد، البني آدم اللي معاه سيكل سيل انيميا، البني آدم اللي معاه سرطان، من السوالف الفارطة هذه. كرونيك ستيرويد ثيرابي، كرونيك كيموثيرابي، ايدز، اتش اي في، كونجينيتال سندروم اوف اميونوديفيشنسيز، بني ادم يعني الولد من بطن امه معاه نقص في المناعه، سيستيك فايبروسيس تليف الكيسي، سيكل سيل ديزيز، مالتيبل مايلوما، اي شيء، ليمفوما تعمل لك نقص في جهاز المناعه، من السوالف. اوكي، شو الساينز والسيمتومز تبعت البرونكيكتيسيس؟ بيرزيستنت كف سعال دائم، هيموبتيسيس اللي هي كف وذ بلد سعال مع دم، بيوريلنت سبيوتم اللي هي عباره عن مخاط مع قيح او صديدي، بيوريلنت قيحي او صديدي، هذا ناتج عن الالتهاب يعني. فاول سميلينج كريه الرائحه، كوبيوس سبيوتم كثير او زخم، هذا جايكم مره عليه سؤال شو بقول لك؟ انه القحه في البرونكيكتيسيس تبقى دراي كف، لا هي مش دراي كف، هي برودكتيف كف. نفس السؤال اللي جايك على السي او بي دي رد عايد لك اياه. زين، هذا هو. ويز اللي هي اكسبيراتوري ويز الصفير اثناء الزفير، اور كراكلز. مرات سبحان الله عند بعض بني ادمين البرونكيكتيسيس بيجي اوبستراكتيف فبعمل لك ويز اكسبيراتوري، مرات بيجي ريستريكتيف فبعمل لك كراكلز او كريبيتيشن انسبيراتوري. sometimes bronchiectasis is obstructive, sometimes bronchiectasis is restrictive. hypoxemia نقصان تركيز الاكسجين في الدم that will cause secondary polycythemia. واضحه صح؟ هسه انتم معلمين في السوالف هذه البوليسايثيميا اريثروبويتين ديبندنت ولا اريثروبويتين اندبندنت؟ ديبندنت 100% معتمده على الاريثروبويتين. هذا نقصان تركيز الاكسجين ريسبيراتوري فيلير تايب 1 ولا تايب 2؟ تايب 1. تايب 2 بيكون ارتفاع بالسي او 2، تايب 1 انخفاض بالاكسجين. دير بالك على كل تايب 2 مش مطلوب، فانت شو من صار تحكي تايب 1. history of recurrent pneumonia، بني ادم جايك على العياده عنده نيومونيا متكرره، بيقول يا دكتور انا كل ما التهاب بسيط بنزل على الرئتين، بس برميني شهر في التخت لانه بيوصل الالتهاب للحويصلات. او recurrent sinusitis التهاب جيوب متكرر، والله يا دكتور دائما التهاب الجيوب انا عندي هذا يا زي قولة مرحبا. permanent productive cough دائما عندي قحه وقحه مع بلغم. dextrocardia قلبي على الجهه اليمين، او شفت انه واحد من التهاباته كان موجود في البكتيريا هذه بالذات، بكتيريا السودوموناس اريوجينوزا. اي بني ادم جايك بالسوالف هذه بتشك انه فايت ببرونكيكتيسيس. يعني اي بني ادم عنده مشكله في حركه السيليا، اي بني ادم قلبه على الجهه اليمين، اي بني ادم عنده التهابات متكرره في الحويصلات او في الجيوب او قحه دائمه، بتشك انه شكلك انت يا اخي راح تفوت ببرونكيكتيسيس، فلازم اعالجك على اساس انك حاله برونكيكتيسيس مش حاله برونكايتس عاديه.
بما انه ذكرناها هذه خلينا نسولف عنها كلمتين. البكتيريا هذه سودوموناس ايريجينوزا جرام نيجاتيف، يعني لونها تحت المجهر احمر. opportunistic مايكرو اورجانيزم، opportunistic منتهز للفرصه، يعني البني ادمين اللي مناعتهم كويسه ما بتصيبهم السودوموناس، بتصيب البني ادمين اللي مناعتهم نازله، وكانها تنتهز فرصه نزول المناعه فبتضرب البني ادم. نوزوكوميال انفكشن، نوزوكوميال يعني ياتي للبني ادم من مكوثه في المستشفى. اي التهاب بيجي للبني ادم من وجوده في المستشفى بسميه نوزوكوميال. هذه بكتيريا بتعيش في المستشفى، دلاله على انه مقاوم لعده انواع من الادويه. تخيل بكتيريا بتعيش في المستشفى، يعني زي قولة حرامي سرق من السجن او حرامي سرق من وزاره العدل، شيء زي هيك يعني. حرامي سرق من الشرطه. opportunistic microorganism are those اولئك who infects humans التي تلهب او تمرض البني ادمين when they are immunocompromised لما تكون مناعتهم نازله. nosocomial infection are those that happen due to hospital admission نتيجه لدخول البني ادم في المستشفى or medical personnel او العمال في المجال الطبي اذا انكم ممرض او طبيب او عامل في المختبر. and 2 weeks after discharge واسبوعين بعد تخرجك من المستشفى. ايش معنى اسبوعين؟ الانكوبيشن بيريود، يعني بني ادم بعد ما طلع من المستشفى باسبوع اصابته نيومونيا. ايش بشك انها نيومونيا من برا ولا نيومونيا من المستشفى؟ لا والله يا عمي من المستشفى، تنساش انه في اسمها فتره حضانه. الاسبوعين هذول متفق عليهم بكل انحاء العالم. سودوموناس ايريجينوزا بكتيريا عايشه في المستشفى از مالتي دراج ريزيستنت مقاومه لعده انواع من الادويه. لما تصيب البني ادم هذا دليل انه البني ادم مناعته نازله، رقم واحد. رقم اثنين دليل انها فايته ومش راح تطلع، فايته قاعده وقعدتها مطوله لانها مقاومه لعده انواع من الادويه. القاعده المطوله هذه بتنقل البني ادم من البرونكايتس العاديه للبرونكيكتيسز. زين؟ اوكي. Best test أفضل فحص to diagnose bronchiectasis is HRCT High Resolution Computed Tomography. هذا دلالة على إنه واحد من الانترستيشال lung diseases. ماشي الحال؟ A CT without contrast where you can see حيث يمكن أن تشوف هذه العلامات الثلاثة. السيجنت رينج علامة خاتم الألماس، ترامتراك appearance علامة مظهر سكة القطار، وعلامة تري اون بادنج الشجرة وقت التبرم. شعراء يا أخي الدكاترة، شعراء. صحيح. على كل الاتش ار سي تي مرات يسموه الجولدن ستاندرد، المعيار الذهبي اللي هو احسن فحص يعني ممكن تعتمد عليه. هذه يا جماعه الخير احفظهن هن العلامات، راح اشرحهم ليش بيصيروا هيك بس لا تحفظ شرحهم بس احفظ انه اذا جاب لك سيجنت رينج او ترا كبير وتريو بادنج هذه من علامات البرونكيكتيسز، وجايب لك اياها سؤال. انا حاط لك في الخيارات برونكيكتيسز وبرونكايتس وسي او بي دي وساركويدوسز وديباتيك بالمونري فايبروسس، تحط دوريه على برونكيكتيسز. هذا على السي تي بتبين. شو السيجنت رينج خاتم الألماس؟ بحكي لك على صورة السي تي بلاقي انه في عندك منطقة لا يزال الالتهاب شغال عليها فبيكون لونها ابيض، جنبها منطقة الالتهاب خلص منها فبتكون متوسعة لونها اسود، حلقة سوداء فوقيها كرة بيضاء بتبين مثل خاتم الألماس. ماشي الحال؟ هذا هو السيجنت رينج. الترامتراك ابيرنس مظهر سكة القطار، بحكي لك مرات السي تي مش بقص الرئة زي هيك، ففي شو اسمه قصبات هوائية بقصها بالعرض بتبين دورية. طب إذا قص واحدة بالطول راح تبين عبارة عن مستطيل. هذا المستطيل صديقي العزيز فوقيه في التهاب وتحتيه في التهاب، وهو نفسه متدمر ملتهب من زمان فمتوسع، فببين أسود عندك أبيض من هون وأبيض من هون. هذا هو سكة القطار. ماشي الحال؟ التري اون بادنج الشجره وقت التبرعم، صوره الرئه كلها على السي تي زي شروش شجره وقاعده بيطلع لها براعم. الشروش الشجره اللي هي المناطق السوداء، واللي بيطلع لها براعم المناطق الالتهابيه حاليا. هون كره بيضاء كره بيضاء كره بيضاء. اوكي هذه. We will have a dilated bronchiole توسع في شعيبه هوائيه صغيره next to a focal distracted fibrosed inflamed tissue بجانب نسيج ملتهب متليف او متدمر بشكل مركز أو محصور. That will appear as a black ring الذي سوف يظهر مثل حلقة سوداء next to a whitish collection بجانب تجمع أبيض. Fibrosis here and there تليف هنا وهناك all over the tissue of the lung على داير مساحة نسيج الرئة كله will appear as a root of a tree سوف يظهر مثل جذور شجرة on top of which على قمتها we will have whitish collections تجمعات بيضاء. هذا هو التبرم. هسه تعريف الترامتراك ابيرنس انا نسخته نسخ من الكابلان، ما كانش زي ما انا فاهمه يعني، بس كتبنا لكم اياه من خوف ما يجي يكون على الاقل مارق عليك. cysts and crowding cysts اكياس، crowding تجمعات، of bronchi around it اكياس وتجمعات للقصبات الهوائيه حول هذه الاكياس. it will give us a tramtrak راح تعطينا مظهر سكه القطار، كيس مليان التهاب وحواليه قصبات هوائيه متجمعه، راح يعطيك هيك مظهر مثل سكه القطار. ما علينا.
ايش التريتمنت؟ التريتمنت ايش ما تقدر تساعد هذا المريض تساعده. البرونكو دايليترز مساعدة القصبات الهوائية بنفعه. تشيست فيزيكال ثيرابي علاج فيزيائي للصدر بنفعه. العلاج الفيزيائي يهدف الى مساعدة البني ادم في التصريف. بنيم البني ادم على بطنه وبخليه ينزل الحنجرة شوي بحيث تكون الحنجرة تحت مستوى الرئة، فالمخاط اللي ما بينزل مع السيليا اللي ما بتتحرك ينزل مع الجاذبية وبصير يطبل على صدره، فبصير المخاط بفعل الجاذبية ينزل من الرئة لوين؟ للحنجرة. عاد هو يا بقحه يا ببلعه. impaired drainage في حالة ضعف التصريف. postural drainage. postural متعلق بالوضعية اللي هي خلي الحنجرة بالجاذبية تحت الرئة. antibiotics مضادات الحيوية، وهون بعطي الانتيبيوتيك باسلوب اسمه in a method called rotating antibiotic، المضاد الحيوي الدوار. اظن هذا هو الفرق بالعلاج بين بني ادم اللي معه التهاب القصبات العادي وبني ادم دخل في مرحلة البرونكيكتيسيس. اللي دخل في مرحلة البرونكيكتيسيس بمشيه لاخر عمره على المضادات الحيوية، ماشي الحال. المضاد الحيوي الدوار الفكرة منه انه البكتيريا الموجودة جوا ما تولد مقاومة للمضاد الحيوي، بمشي اسبوعين اموكسيسيلين، بقطع له اياه اسبوعين مترونيدزول، بقطع له اياه اسبوعين كليرثروماسين، بقطع له اياه اسبوعين سوبراكس، بقطع له اياه وهلم جرب لاخر العمر للاسف. او تا يخلص من المرض ان شاء الله، يعني يكون المشكلة آنية ويخلص منها. A different agent is chosen each time. عامل مختلف يتم اختياره في كل مرة to diminish resistance حتى يقلل المقاومة أو prevent resistance حتى يمنع المقاومة of microorganism الكائنات الحية. chronic treatment علاج مزمن. حاط لك أمثلة الكابلان بس أنت احفظ الأمثلة اللي بدك إياها، وإذا بتستنى لوقت ما ناخذ الأنتيبيوتيك إن شاء الله بتحفظ لك هيك 3-4 أدوية مليحات. سيرجري ممكن يستفيد على عمليه جراحيه. لانج فوليوم ريدكشن نفس تبعت السي او بي دي، بروح على المناطق اللي ملتهبه اكثر شيء وبقيمها بحيث اتيح للاكسجين الوصول للمناطق اللي لسه ما صابهاش الالتهاب كثير. او لانج ترانسبلانت عمليه زراعه على الرئه اذا وضعه ميؤوس منه بالمره. اوكي. If this patient has significant symptoms، إذا كان عنده أعراض جدا خطيرة أو جدا معتبر طبيا أو مع نيومونيا وصل الالتهاب المتكرر الحويصلات، يعني دائما نيومونيا، they should be treated with intravenous antibiotic. لازم تعطي المضادات الحيوية بالوريد. برضه هاي الأمثلة من الكابلان، حاب تلتزم فيها أو لا it's up to you، ما فيش مشكلة. شايف علي كيف؟ هاي العبارة خليها شوي. ايش الكومبليكيشن للبرونكيكتيسز؟ ممكن يعمل لك ماسيف هيموبتيسز اللي هي قحة دم هائلة. لسه العالم مش متفق على تعريف الماسيف هيموبتيسز. الهيموبتيسز قحة مع دم، بس متى بسميها ماسيف متى لا لسه العالم مش متفق الصحيح. اميليدوسز اللي هي تراكم بروتين الاميلويد في جميع انحاء الجسم، راح تترجمها يطلع لك داء النشويات، انسى كلام فاضي. كور بالمونيل، هاي مهمة. كور بالمونيل طبعا لانه مشكلة في الرئة، يعني بيصير في عندك رايت هارت فيلير من غير ليفت هارت فيلير. وفيسرال ابسس الدمامه الداخليه. ما جاب لك سؤال على الكومبليكيشن بالنسبه للبرونكيكتيسس. الاسئله جايه على البرونكيكتيسس ايش الفحص تبعه؟ اتش ار سي تي. ايش السيمتومز تبعه؟ برودكتيف كف مش نون برودكتيف كف. وين بيصير؟ ديستال تو البرونكيال اوبستراكشن، يعني جايب لك سؤال انه بيصير بروكسيمال للبرونكيال اوبستراكشن قبل الانسداد بيصير، بتقول له لا هو بيصير بعد الانسداد. ماشي الحال؟ دير بالك عليها. Also you should give annual influenza vaccine، مطعوم الانفلونزا السنوي and pneumococcal vaccine، ومطعوم النيوموكوكس نفس السي او بي دي. زين. هسا عند مطعوم النيوموكوكس كابلان كاتب لي 5 سنين، ما بعرف هل هو كل 5 سنين مرة بعد 5 سنين من التشخيص، ما بعرف بالضبط شو قصده فيها، ما عندي فكرة. هذا بالنسبة للبرونكيكتيسز. ماشي الحال؟ الله يعطيكم العافية.